استيقظت سريعا قفزت من السرير. من يصدر هذا الصوت؟ قلت متعجبا تشد على رؤوس الأصابع. نظرت حولي ثم رأيت من أين جاء هذا الصوت. تسلقت فوق الدبدب الكبير ناعم وسمين يا له من شعور. قفزت على بطن وحتفت بسرور لكنه استمر في الشخير. في أني مباشرة سأرى غار. الدبدب يشخخ هنا وهناك. غار. تبنى النائم نجم وقت النور. هنا وهناك. غار. يبنى النائم نجم وقت النوم. غار. غار. ما هذا الصوت يا الله؟ كأنه رعد من السماء. ما استيقظت سريعا قفزت من السرير. من يصدر هذا الصوت؟ قلت متعجبا تشد على رؤوس الأصابع. نظرت حولي ثم رأيت من أين جاء هذا الصوت. تسلقت فوق الدبدب الكبير ناعم وسمين يا له من شعور. قفزت على بطن وحتفت بسرور لكنه استمر في الشخير. في أني مباشرة سأرى غار. الدبدب يشخخ هنا وهناك. غار. تبنى النائم نجم وقت النور. الدبدب يشخر هنا وهناك. غار. يبنى النائم نجم وقت النوم. شكرا لمشاهدتك. لا تنسى الإعجاب والمشاركة والاشتراك.